Bonjour tout le monde، اليوم راح نديرو قريوش. شوفوا، حنعطيكم واحد la recette بزاف هايلة. Alors شوفوا، عندي 500 غرام فرينه، bien sûr راهي مصيره. هنا عندي pincée de sel، هنايا une cuillère à soupe rasée تاع خميره الخبز، عندي une cuillère à soupe تاع vinaigre blanc، وهنا عندي مزهر، هنا عندي الماء، هنا عندي une cuillère à soupe تاع السكر، عندي un paquet de levure chimique، عندي un œuf، وهنا عندي 125 غرام تاع la margarine de feuilletage. درت هادية قطعتها en petits morceaux، لازم تكون ramollie، voilà. وعندي l'extrait citron، تقدروا même ديروا vanille، بصح ب l'extrait de citron تجي magnifique. Alors شوفوا، d'abord باش نبداو، عندي la levure chimique، un paquet de levure chimique، نديرها نخلطها مع الفرينة. Voilà، ندير le sel، قلنا pincée de sel لازم نديروها باش ما تجينا الصمطه العجينة. نديرو une cuillère à soupe، ما تكونش بزاف معمره، rasée تاع السكر. ندير مغرفه تاع خميره الخبز، bien sûr ما تكونش معمره. كي تعمروا المغرفه تاعكم مسحوها هكا ب le doigt، تجي rasée، une cuillère à soupe rasée. نخلطها، نخلط les ingrédients secs. Voilà، دوك هنايا نحط la margarine تاعنا de feuilletage. دوك هنايا لازم نصابلي la margarine تاعي، نخلطها bien، تدخل bien في la farine. Voilà، كي نشوفوا la margarine تاعنا دخلت bien في la farine، voilà. هنايا ندير مغرفه تاع الخل، قلنا vinaigre blanc de préférence. هنايا عندي un œuf. شوفوا واش ندير، ندير زوج مغارف تاع الماء. Voilà، وندير l'extrait، قلنا citron، قلت لكم citron تمدلو un bon goût، تقدروا même ديروا فانيا، تمدلو le goût en même temps تمدلو la couleur تاع القريوش تاعنا. علاش درت الماء في حبه بيض؟ باش البيض تاعنا تنحل، تجينا facilement كي نخلطوها في la farine. Voilà، كي نشوفو bien تخلط le mélange. هنايا نطمو بالماء وما زهر. انا نحط الماء زهر و même temps نرمي الماء بشوية بشوية. لازم تكون عندنا une pâte طرية، ماشي بزاف خفيفة. كي ترموا الماء تاعكم حطوه بشوية. Voilà، طمت معنا la pâte. شوفوا كيفاش تجي. Voilà، تجي طرية. Voilà، تجي شاده روحها وتكون طرية. Voilà، دوك انا واش ندير؟ نديرها dans un sachet، نغطيها ولازم تريح نص ساعة. دوك نديرها في ال sachet. Voilà، دوك نخليها تريح نص ساعة كما قلت لكم، ونعاودو نولوا لكم ان شاء الله. Voilà، بعد ما ريحت نص ساعة، دوكا شوفوا واش ديروا. نحكموا شوية عجينه، toujours غطيوها، نديرو شوية مايزينا فوق le plan de travail. ونديرها شوية مايزينا كي نخدم، ما نديرش بزاف، ما نكثرش باش ما تجينيش يابسة. شوفوا نحلها. شوفوا واش ندير، ندير شوية مايزينا، ما نكثرش، نطوي على 3، نزيد نحلها شوية ونديرها في الماشينه numéro 1، نحلها في الماشينه numéro 1. Voilà، نزيد لها شوية مايزينا. Voilà، نطويو على 3، نحلوها شوية باش نعاونوها تدخل في الماشينه. دوك نحلوها في numéro 1 la deuxième fois. Voilà، ندير شوية مايزينا، نطويها تاني على 3، نعاونها نحلها شوية بالحلال. نزيد نحلها في الماشينه numéro 1 la troisième fois. نزيد ندير مايزينا. نضوي على 3، نحلها شوية بالحلال ونحلها في الماشينه numéro 1 la quatrième fois. Voilà، تحسوا la pâte ولات lisse. دوك ما نسحقش مايزينا، كي نديرو في numéro 2 ما نسحقوش المايزينا. شوفوا تحسوا la pâte ولات lisse. دوكا نديرها في numéro 2. قلنا نحلوها خطره برك في numéro 2. Voilà، تجي pâte lisse وتجي nette. نحي شوية les chutes. دوكا زيدو حلوها شوية بالحلال. نحلوها 4 خطرات في numéro 1، نزيدو لها خطره في numéro 2. نزيد نحلها شوية بالحلال. Voilà، شوفوا la pâte كيفاش لازم تكون، ماشي رقيقه بزاف وماشي خشينه بزاف. كي ديرها رقيقه بزاف القريوش تاعكم ما يتنفخش. Voilà، ندير حبه كبيرة. Les chutes خلوهم وحدهم، ديرهم في un sachet وحدو. Voilà، ما نحلهم، شوفوا كي نقطعهم ما نحلهمش ماشي عراض وماشي مضيقين. ندير 10. ونقطع. Voilà، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تحبوا ديروهم صغار تقدروا ديروهم 8 9 10. نحلوهم شوية. Voilà دوك نطويهم على زوج. Voilà طويتهم على زوج، ونزيد نطويهم على 4. Voilà طويتهم على 4، ومن بعد نقسمهم en deux، في الوسط نحلها en deux، يولوا كي يكونوا 10 يولوا 5 منا و5 منا. هذه الفوقانيه ندخلها من تحت ونخرجها من الفوقه. شوفوا كاين هذا الموديل اللي تشوفوه بزاف، تشوفوه بزاف هذا الموديل، كاين هكذا يديروه ويقليوه. انا ما نديرلوش هكذا، انا واش ندير، نزيد هاد les bordures باش ما يجونيش خشان، نقص لهم هكذا. Voilà نزير هنا، نزيد هنا نقص لهم. Voilà هاي لي كيفاش تجي الحبة. دوك نحطها في البلاطو. هادو toujours ديرهم على les chutes. هادو toujours نحلوهم قبل ما نبداو نخدمو، نطويو على زوج. ومن بعد نزيد نطوي على 4. Voilà ومن بعد نحلها على في النص هكا، في النص نحلها. هذه الفوقانيه نجيبها من تحت ونخرجها من الفوق. Voilà وهنا نقص لهم باش ما يجوناش معجنين. Voilà voilà نزيد نوريكم الثالثة باش تفهموا مليح. Voilà نطويوها على زوج، ونزيدو على 4. Voilà نسيباريو النص au milieu، وهذه الفوقانيه نجيبها من تحت ونخرجها من الفوقه. Voilà وهذا الزيادة نحيوه. Voilà voilà دوك انا نكملهم ومن بعد نقليوهم ensemble ان شاء الله. Voilà دوكا نقليوهم. شوفوا درتها النار ماشي قوية، شوفوا ماشي قوية وماشي قليله. دوك نشوف الزيت تاعي ولا سخن، ندير شوية عجينه ونشوف مازال شوية، نزيد نحط شوية عجينه. شوفوا لا سخني الزيت. Voilà دوك نبدا نحطو، نحي هادو باش ما يتحرقوش. بسم الله. شوفوا كي تحطوهم رموا عليهم الزيت. Voilà نزيد نحط la deuxième. غير تحطوهم رموا عليهم الزيت. Voilà نخليهم دوكا يتحمروا. نقدروا même نقلبوهم، النار ما لازمش تكون بزاف قوية باش ما يتحرقوش، خليهم يطيبوا bien بعقلهم، وماشي بزاف قليله باش ما يشربوش بزاف الزيت. Voilà شوفوا ما نخلوهمش بزاف يتحمروا parce que كي نعسلوهم يزيدوا يتفونساو. Voilà هكذا يكفيهم. دوك نحطهم فوق الكسكاس يقطروا من الزيت، نخليهم حتى يقطروا من الزيت، ومن بعد نوجد انا entre-temps un plateau ندير له l'essuie-tout ونحطهم باش يزيد يشرب لي ال papier، يزيد يشرب لي bien الزيت تاعو. Voilà نزيدو نكملو نقليو. Toujours نقول لكم كي تحطوا الحبة رموا فوقها الزيت. نزيدو la deuxième. Voilà دوك انا نكمل نقليهم كامل ونعاود نولي لكم في طبق التقديم ان شاء الله. Voilà la recette d'aujourd'hui اللي درناها معكم قريوش. Voilà j'espère عجبتكم la recette تاع اليوم. قلت لكم كي تحلوا la pâte تاعكم ديروا لها مايزينا، طويوها على 3 خطرات وحلوها في الماشينه numéro 1 4 خطرات، وفي numéro 2 تحلوها خطره. كي تحطوا القريوش تاعكم يتقلى رموا عليه الزيت، شفتوني l'étape، رموا عليه الزيت باش يتنفخ لكم القريوش تاعكم. و bien sûr les chutes اللي تقطعوهم خلوهم de côté، خليهم يريحوا 10 دقائق، ومن بعد عاودوا حلوهم، ما ديروش مايزينا، حلوها 2 خطرات في الماشينه numéro 1 ومن بعد خطره في numéro 2. هذه هي. Voilà j'espère فهمتوني. Alors شوفوا نعطيكم عفسه، القريوش ماشي تحكموا الحبة وتدخلوها في العسل parce que tellement خفيف هذا القريوش هذا ويقرمش ويجي خفيفة. De préférence العسيله تاعكم تكون ماشي سخونة، تكون tiède. العسيله تاعكم تكون tiède وانتوما هكذا كي تحبوا ديروا العسل القريوش تاعكم تحطوا القريوش تاعكم تفرشوه في une assiette كيما راني دايرة انايا، وتحطوا فوقو العسيله هكذا تعسلوا القريوش تاعكم. Voilà نعسلوه bien. Voilà voilà والقريوش bien sûr يجي بالجلجلان. Voilà j'espère عجبتكم la recette تاع اليوم. Voilà دوك نوريكم حبه كي نقطعوها، شوفوا يجي قرمش ويجي خفيفة، شوف يقرمش و même temps خفيف. Voilà هذه هي la recette تاع اليوم. Et comme toujours ولا تحبوا جديد ديروا j'aime يجيكم جديد. À la prochaine.